السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي الأعزاء، جبت لكم في يوم جديد مع أمل وصفة قوية جدا وفعالة ضد السعال، خاصة للناس والأطفال اللي يعانيوا من السعال الديكي، اللي يباتوا في الليل يسعلوا ما يرقدوش. راح نحتاجوا في هذه الوصفة اللفت هذا الأبيض المدور اللي فيه بقع بنفسجية كما راكم تشوفوا. هذا اللفت يعني راح تنجح فيه الوصفة أكثر من أنواع اللفت الأخرى، لأنه فيه العديد من الفيتامينات ويعتبر دوائي يعني أكثر من ما هو غذائي. أيضا راح نحتاج إلى هذا النوع من السكر الذي يسمى السكر القندلي، أو أيضا يقولوا له سكر القنديل. وهو خير من السكر العادي لأنه ماهوش مكرر كما السكر الأبيض. هذا السكر عنده فوائد كبيرة، راهو يفيد الجهاز الهضمي. كذلك عنده فوائد أنه يقضي على بحة الصوت خاصة في فصل الشتاء، ويساعد اللي عندهم الأمراض التنفسية. راح نحكموا حبة اللفت، نحيولها الشابو تاعها ونحفروها من الداخل مليح حتى نحولها هذاك القلب تاعها، نخلوه فيد من الداخل، ونحطوا لها هذاك السكر القندلي، ونبلعوا عليها وتقعد لمدة يعني 12 ساعة، تقعد ليلة كاملة، ونقدر نستهلكوها في الصباح على شكل سيرو. أيضا يعتبر هذا السكر القندلي هو مليح ياسر للأطفال الرضع، لأنه يساعدهم على طرح هذيك الغازات. كي نحطوا لهم هذا السكر في التيزانات ولا في الحليب، راح يعاونهم ياسر باش يتخلصوا من هذيك الغازات والبكاء في الليل. الآن كما راكم تشوفوا حشينا هذاك السكر القندلي في اللفتة تاعنا بعد ما حفرناها، ونغطيوها بالشابو تاعها، ونجيبوا كيس بلاستيكي ونغطيوها مليح، ونحطوها يعني في مكان في البلاكار مثلا، وفي علبة ونحطوها في البلاكار لمدة 12 ساعة، تقعد ليلة كاملة. وفي الصباح نقدروا نلقاو هذاك، نستهلكوها عادي، يعني نلقاو هذاك السكر القنديل راه ذاب، وراه تفاعل مع هذيك المكونات تاع اللفت، يصبح يعني يصير طبيعي معمر بالفيتامينات والمعادن، نقدروا نستعملوه عادي. صدقوني راهو احسن حتى من هذاك السيرو اللي نشروه من برا، واللي فيه تاعو راهي رائعه جدا. راح تبداي تشوفي النتيجه ابتداء من اليوم الثالث، وعلاش لا قادره من ليلتها تشوفي النتيجه. وهاو السيرو تاعنا واجد بعد ما جازوا عليه 12 ساعه. راهو كيما تشوفوا راهو اللون تاعو شفاف ويكون ثقيل. دركا راهو جاهز للاستعمال. نستهلكوه 3 خطرات في النهار، صباح ونص نهار العشية، وأكيد راح تحسوا بالفرق، لأنه هذاك اللفت راه فيه مواد ومضادات يعني للالتهابات. راح تقضي على هذاك السعال، واكيد راح تحتفظوا بها في الثلاجة، وكي تخلص لكم راح تعاودوا نفس الكرة، تجيبوا لفتة واحدة اخرى وتديروا لها نفس الشيء. هذه الوصفة راهي مجربة وناجحة 100%، وكانوا جدودنا والناس القدامى يستعملوا غير مثل هذه الوصفات الطبيعية، وكانوا دائما بصحة جيدة. استعملوها وما راحش تندموا، راح تتخلصوا من كامل المشاكل التنفسية ومن السعال والكحة المزمنة، وأكيد راح تنفعكم. إذا أعجبكم الفيديو شاركوا في القناة وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، وإلى الملتقى إن شاء الله.